المكنه دي تزرع لك شطه، فلفل، كرنب، تمام، كرنب، خس، ارنبيط، كل اللي يخطر على بالك تلاقيه موجود. بالصلاه على سيدنا النبي. ورينا يا سيدي الناس. اوريك خس ازاي بيتزرع. تمام يا سيدي الناس، ورينا. ده ايه بقى اللي انت بتحطه؟ ده خس. تقاوي خس. تقاوي خس. تمام. تعالى يا باشا اتفرج وشوف. بتعمل ايه بقى بعد كده؟ بجيب الصينيه. الصينيه كده. تمام. واشغل المكنه. تمام. بطل بس صوت المكنه كده، واحده واحده كده. موتور شفط وموتور نفخ. وريني كده الموتور الشفط كده. تعالى يا باشا اتفرج. ده ايه؟ ده الموتور الشفط. تمام. بتعمل ايه تاني؟ وده بعمل بذر. تحط التقاوي. بحط التقاوي. تمام. كل عين تشفط حبايه. كل عين تشفط حبايه. فين بقى العين دي بقى؟ تعالى يا باشا اتفرج. ايه بقى نوع العين ديت ولا بتعمل ايه؟ ده العيون. خرام دي العيون. الموتور الشفط ده اهو هو اللي بيشفط الحبايه هنا كده، بتحط الحبايه هنا كده. تمام يا باشا. فبيروح شافطها. بعد كده يا سيدي الناس، بعد كده بقوم نازل بالمكنه كده. تمام. يقوم نفخ يقوم نافخ يقوم منزل بذره في الصينيه. تمام. واطلع تاني. تمام. الصينيه تتشال تتردم. يعني تتردم بقى واحده واحده كده بالله عليك، وعلي صوتك. اوريك يا باشا. وريني يا سيدي الناس. وحياة النبي لا تصلي على سيدنا النبي، عشان الراجل ده بيعمل شويه شغل 10 على 10. جاب الصينيه يا باشا وتحط عليها رماد شويه. ايه بقى الرماد ده بقى؟ ايه ده اسمه ايه؟ اسمه بطمس. علي صوتك شويه. اسمه بطمس. ده بطمس. بيعمل ايه بقى البطمس ده؟ خفيف شويه، تربه خفيفه. تمام. خفيفه بتيجي من بره. تمام. مش من هنا. تمام يا سيدي الناس. بتفرد كده الصينيه كده. الصينيه بحالها كده. الله. شكل كده. ده احنا كنا فاهمين الزراعه دي غلط يا ولاد. وبعدين تدخلها الصوبه. دخلها الصوبه ليه بقى؟ عشان تتحط مع القوالب والتروي. بعد التقاوي. بعد التقاوي. يعني هات صينيه كده والنبي وريها لي على المكنه كده. تعالى يا فندم. يعني كده اهو. صينيه بتبقى فاضيه ولا فيها بطمس؟ لا فيها بطمس. فيها بطمس. مكبوسه ومتظبطه على الزراعه على طول. تمام، على الزريع. تقوم حاططها هنا كده. ايوه. وتقوم نازل بالبذره. نازل بالبذره تاني. موتور بيشفط وموتور نفخ. موتور يشفط الحبايه عشان تيجي على كل خرم يا جدعان. تمام. وبعد كده يروح قالب الايه؟ تقوم قلب المكنه كده تاني. الله. تقوم موتور نافخ. علم الانسان ما لم يعلم. تمام. تقوم طالع تاني بالمكنه. تقوم شايل الصينيه وتردمها. تردمها زي ما انت قلت كده. زي ما انا وريتك بالظبط شكل دي كده. تمام يا سيدي الناس. بعد اسبوع على طول تلاقي الشتله بقت كده. ايه ده؟ يعني انت عندك شتله بعد اسبوع؟ بعد اسبوع اهي. 7 ايام يا ولاد. بعد 7 ايام اهي. دي شتله ايه بقى؟ شتله خاص. يعني دي الانتاج بتاع الخاص بعد 7 ايام؟ بعد 7 ايام على طول. اللهم صل على سيدنا النبي. الطبق ده بياخد كام شتله يا سيدي الناس؟ دي بياخد 200 عود. 200 عود. 200 عود شتله خصايه. يعني سعره بقى كويس ولا غالي؟ يعني الناس غلابه برضه عايزين يعني الخص ده ما حدش بيستغنى عنه، سلطه بتاع. سعر ما تتخيلش بيه يا باشا. بكام بالصلاه على النبي؟ الصينيه بدل 70 مش شراك 50. الله اكبر. وحياه سيدنا النبي بصحيح. والله. يعني الصينيه ده ايه فيها 200 عود ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. تمام. يا بلاش والله.